site mythique de Casablanca est sans aucun doute le célèbre marabout de Sidi Abderrahmane, qui se situe à la corniche de Casablanca. L'histoire de ce lieu reste approximative. Selon certains, Sidi Abderrahmane est erré de Bagdad jusqu'ici. Selon d'autres, c'était un homme saint et pieux qui aimait la mer. Il aurait donc résidé là en toute simplicité, priant Dieu jour et nuit pour assouvir sa soif de piété. ولا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نطلب ربي ونسيبو وبليتوني وانا صحيح، ما نعرف نسرق، لبسوني ثوب حرير عمره ما يتبالى. لا إله إلا الله ولا إله إلا الله، لا إله إلا الله. نطلب ربي ونسيبو، يا شافي يا عافي يا العالم بالحلق. Il possède également de nombreux dons. Aux abords de ce site maraboutique, on rencontre parfois un certain nombre de marchands ambulant par-ci par-là qui vous proposent d'acheter des bougies, des eaux de fleurs d'oranger ainsi que d'autres offrandes qui peuvent parfois vous être demandées par les chouafas du site. Sinon, vous pouvez tout simplement admirer le paysage et aller vous recueillir sur Sidi Abderrahmane. وسالم غريان، لا إله. Les chouafats guettent les personnes qui viennent se recueillir souvent sur la tombe de Sidi Abderrahmane. Puis si ces personnes le souhaitent, des consultations peuvent se faire avec des chouafats dans des petites pièces sombres. بيع ويشري منك. السبت والحد تيكونوا الناس بزاف بدون احصاء. كيجيو باش يزوروا. كيجيو تيزور، كاين اللي يجي تيزور، كاين اللي كيشوف هاد المنظر، هاد المناظر ديال البحر. كاين اللي كيجي على حاجه. كاين اللي يجي كله. بحال شنو تيجي يجي مثلا، كاين اللي يجي بيزور هاد الولي هنا، تيقول له سيدي عبد الرحمن من المجمر. كاين اللي تيجي للطبيعه، كاين اللي كيجي بشي خطيبه ديالو، صديق، تيدوزو هكا سميتو. كاينين شي اصحاب الدون داك الشاب. وهذوك لاندون دابا على حساب السحر، الناس تيكونوا مسحورين، تيجيو تيفسخوا داك السحر. لاندون مزيان، ما فيه لا غش لا والو. Donc هادو ماشي كيسحروا هادو. لا، هادو كيبطلوا هادو السحر. تيفسخوا، هادو العدو، هادو ضد ديال السحر. اه، كيبطلوا السحر داك الدون. داك لاندون راسين معروف على الصعيد العالمي. Hormis les bougies et l'eau des fleurs d'oranger citées précédemment, certains animaux comme le coq peuvent faire partie des offrandes demandées par les chouafats des lieux. En guise de sacrifice, la liste peut être plus ou moins longue selon le cas à traiter. Sidi Abderrahmane est principalement réputé par l'aide apportée aux femmes qui ont du mal à avoir des enfants. La femme qui s'y rend doit suivre un certain rituel qui lui est expliqué et doit se tremper dans l'eau de mer et ôter ses deux seaux qui par la suite se retrouvent exposés sur ces rochers, soit par le va-et-vient naturel des vagues, soit par l'intervention humaine, sans oublier les sacrifices d'animaux cités précédemment. Des couples viennent également rendre visite à Sidi Abderrahmane en ayant recours au service de la Chouafa. Leur motif de visite conserve généralement des problèmes de fécondité ou de relations amoureuses inappropriées. D'autres personnes peuvent également s'y rendre pour tenter de trouver des solutions à certains éléments bloquants dans leur vie, qu'ils soient d'ordre naturel ou surnaturel, mythe ou réalité, peu importe, à partir d'un moment où l'on ressent un soulagement tout en conservant son discernement et sa vigilance à l'égard de certaines personnes ou pouvoirs parfois douteux. شحال انت كتجي هنايا؟ ساكن هنا. ساكن هنا، كتعرف مزيان هنايا؟ كيجي هنا بنادم بزاف. بزاف. ديما، علاش كيجيو هنا؟ بحال السحور. شي حاجه بغيتي تقولها؟ صح. OK، بنادم كيتهلا فيك هنا ولا ما كيتهلاش بنادم؟ تهلاش. والو. علاش؟ تهلا الله ولك تهلا. عمرك ما استخدمتي السحر ولا شي شعوذه ولا داكشي؟ لا، ما عمري انا ما استعملت داكشي، ولكن ضروري ما في العائله وفي l'entourage ضروري ما كيكون بنادم اللي شنو كتنصح هذوك الناس اللي كيمشيو كيامنوا بهذا الشيء وكيمشيو لسيدي عبد الرحمن على قبل باش يحيدوا السحر وداك الشيء؟ وبصراحه انا l'avis ديالي، كل واحد فهمتي، وداكشي personnel، c'est son avis personnel. الا بغى يمشي، الا كان كيتيقوا في داكشي يمشي، ما je pourrais rien faire. هو الدين اصلا داكشي الشرك بالله. بغيتي تجي هنايا تجي تشوف غير المنظر، الديكور هذا، شوف داكشي واخا، ولكن شي حاجه اللي هذا راه ادعي الله، راه هو اللي كيدير كلشي، ماشي سيدي عبد الرحمن. ما كنامنش بها الصراحه، حيت هادشي غير خزعبلات. ولكن السحر مذكور في القران، ما كاين. هو السحر كاين، ماشي ما كاينش. كنامن بالسحر، ولكن الشعوذه هذاك الشيء كيدخل في علم الغيب وماشي شرك بالله. عمرك دخلتي للضريح سيدي عبد الرحمن؟ زعما شنو كتفكر في الناس اللي كيمشيو كيدخلوا ويديروا داك الدون وداك الشيء؟ هذاك الشيء غير شرك. شرك. آه، شرك بالله، ما كاين حتى شي حاجه، ما عنده حتى شي فائده. ما عمر ما وقع لك حتى شي مشكل في السحر ولا شي؟ الحمد لله، الحمد لله. عمر شي واحد في العائلة ديالك، ما زعما راك عارف الناس كيكونوا كبار شوية متقدمين، كتعرف شي ناس زعما كيمشيو؟ ما عرفت، peut-être يقدروا يكونوا مشاو، حيت انا ما كنسولش في هادشي، ما كنامنش به، voilà. شكرا. ماشي مشكل. لا، ما عمرني ما مشيت وما عمرني كنفكر غادي نمشي، parce que داكشي كيجيني الناس اصلا اللي كيمشيو لتما ناس جاهلين، parce que كون كان عارف الدين ديالو، عارف ان الله سبحانه وتعالى هو اللي قادر على كل شيء، ما غاديش يمشي لتما. عندي صحاباتي بزاف، كاينين الناس كنعرفهم بزاف كيامنوا بداك الشيء بدون جدوى، ها كيمشيو كيخسروا الفلوس وصافي، ما كاين حتى شي نتيجه، ما كاين حتى شي نتيجه. واش كتنصحي هاد الناس هادو اللي كيمشيو لسيدي عبد الرحمن كيامنوا بهاد الشيء؟ كنصح الناس انهم يشدوا في طريق الله ويامنوا بالله مزيان ويعرفوا الدين ديالهم، ان الله سبحانه وتعالى الا ما كتب لهمش واحد الحاجة غتصيبهم راه ما غتصيبهمش. شكرا. واش فايت زرتي سيدي عبد الرحمن؟ ما عندكش فكرة على الطقوس اللي كاينه فيه؟ ايوا، ديك الطقوس ديالهم ما كتعجبنيش. انت ما كتامنيش بداكشي اللي؟ jamais كنآمن بداكشي. واش كتنصحي الناس اللي كيزوروا سيدي عبد الرحمن؟ على ما شافت عيني انا واللي كنعرف، من الاحسن بلا ما يوصلوا ديك البلاصه، ديك المنطقة بلا ما يوصلها، parce que كلشي فيهم هذاك الشيء كاع اللي الناس واخدينه فكرة بان صحيح كله خاطئ. ولكن اغلبية ديال الناس ما داك هو مصدر الرزق الوحيد ديالهم، واش؟ ما يستاهلوش من عندي، ولو مصدر الرزق ديالهم ما يستاهلوش. سيدي عبد الرحمن، اولا انا عمرني دخلت ليه وما عنديش، ما كنفكرش انني باش ندخل ليه، لانني اصلا انا ما كنامنش بهاد الشعوذة وهاد السحر وداكشي، ما كنامنش به. ولكن سيدي عبد الرحمن كيعتبر مصدر الرزق ديال بزاف ديال الناس. شنو كتقول لهاد الناس هادو اللي كيترزقوا من هادشي؟ هما هاد الناس ماشي كيترزقوا منه، كيكذبوا على الناس باش ياخذوا فلوس، حيت كيجيو الناس باش كاينين شي وحدين كيامنوا بهاد التخربيق، كيجيو كيقول لك مثلا غادي ندير شي حجاب لراجلي ولا شي لعيبة بحال هكا، كيجيو كيخسروا فلوس منها، ولكن هذوك غير كينصبوا عليهم. باش كتنصح الناس الزوار اللي كيزوروا هذا المكان؟ كنصحهم باش ما يخرجش اصلا، يبدلوا العقلية ديالهم، حيت حنا عندنا الجاهليه، بنادم ما متثقفش، خص بنادم اصلا ما يبقاش يفكر بهاد الطريقة اصلا، فحال هاد اللعيبات خصهم يحيدوها من هاد البلاد اللي بغينا حنا نزيدو قدام. شكرا. انا مشيت شفت غير نكتشف اشنو هاد سيدي عبد الرحمن، وكيعجبني المنظر ديالو بحال شي جزيرة صغيره، هذا هو المبدا علاش مشيت شفت. انت كتامن بداك السحر؟ لا. الشعوذه؟ لا لا لا، bien sûr لا لا. تتعرف شي ناس اللي تيامنوا بهذا الشيء؟ لا لا، هو en principe الناس اللي كتكون الشخصية ديالو ضعيفة هو اللي تيلتجأ لهاد المسائل هادي. اللي كيكون plutôt الايمان ديالو ما الايمان ديالو ضعيف، en plus عنده الشخصية اللي ضعيفه، ما يقدرش يواجه المشاكل ديالو. شنو اللي كتنصح هاد الناس اللي مريض يمشي عند طبيب نفساني، واللي كاينين دابا des coachs، وكاينين يعني بزاف ديال الوسائل اللي ممكن الانسان انه يحل بها المشاكل ديالو عوض اللجوء للسحر. بلا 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 pour rien. نقول لك انا. شكون هذا؟ شكون؟ ساتيه هذيك سيره تتصور. ها شكون؟ اش كتصور؟ هذيك. لا لا، ما تصورش. حيدي ال portable، حيدي ال portable ديالك، حيدي ال portable.